الكلام او الافكار. يكون في شوية تنسيق أكثر من السنوات السابقة حتى نبتعد عن المشاكل، أيضا نتلافى المشاكل التي كانت. أول شيء عملنا نحن كإدارة وكمدرسين عمل جماعي، لازم الكل نتعاون مع بعضنا. التأثر اللي أنتم حطيتوه هلا فيني إن شاء الله بإذن الله بدي أورجيكم إياه عن قريب. ما بدنا نطول أكثر من هيك، بدي أفسح مجال إذا في حدا عنده مداخلات، استفسارات أو آراء.